البندورة الحمراء مزروعة بين الخضرة. أنا البندورة الحمراء مزروعة بين الخضرة. تاكل مني لا تشبع وتصير خدودك حمراء. وتصير خدودي حمراء. قال جحافي ذات نهار إني ليس لدي حمار وسأذهب للسوق اليوم أبتاع وأزيح الهم. قال جحافي ذات نهار إني ليس لدي حمار وسأذهب للسوق اليوم أبتاع وأزيح الهم. قال له رجل في البر قال إلى أين ستذهب؟ قال سأذهب أتسوق أختار حمارا ينهى. قال له قل في الأول إن شاء الله لتفعل. قال له قل في الأول إن شاء الله لتفعل. قال جحا للرجل بماذا كيسي ممتلئ يا هذا والسوق قريب مني دعني أمضي بعد عني. قليل عاد وحيدا مهموم الأفكار شيدا. بعد قليل عاد وحيدا مهموم الأفكار شيدا. صاح له الرجل المذكور قال له ما لك مدعو؟ قال جحا إن شاء الله. قال جحا إن شاء الله. سرق اللص الكيس وسار. لا تنسى الاشتراك وتفعيل جرس الإشعارات لتتوصل بجديدنا دائما.